شو هو صعب يا ميسي؟ دخيل ربك ميسي ما تجنني يا معلم، انا هيك هيك مهولس. شو هو الصعب؟ شو هي البطولة الصعبة؟ اهون طريق للمنتخب الارجنتيني بتاريخه، واهون طريق بالنسبة لك بتاريخك، بدور مجموعات قدام كندا. مين كندا يا اخي؟ كندا بتلعب هوكي basket. دور الثاني اكوادور، فوق كل هيدا مارتينيز هو اللي شاركهم بالاخر، وبترجع تلعب قدام كندا بالنص نهائي، وبكل سهولة تروح على النهائي كوبا امريكا وتلعب قدام مين؟ كولومبيا يلي ما تأهل لكأس العالم 2022. كولومبيا يلي جيمس لاعب يلي انطفى واختفى كليا. جيمس هيدا هلا حاليا افضل لاعب بالكوبا 4 مرات، 4 مرات بطل مباريات و6 اهداف بساهم فيها. هيدا الريال اللي زعبوه، هيدا لما كان مع ريال مدريد زعبوه، حطوا له ما مشي حاله بالدوري الاسباني. هلا اصبح افضل لاعب بالكوبا هلا حاليا. فيا ميسي لا واجهت الاورجواي ولا واجهت المنتخب البرازيلي. شو هو الصعب يا رجل؟ شو هو الصعب؟ طريقك اهون طريق بتاريخ مشوارك الكروي، اهون طريق يا رجل. عنا بالدوري اللبناني هيك بيوصلوا.